السلام عليكم الخوت، ما غاديش نقول لكم واش بخير ولا لاباس. المهم الخوت، الفيديو ديال اليوم الخوت هو قررت الحكومة تزيد في البوطه. المهم الخوت، هادشي اللي غنشوفو في la vidéo. المهم ما تنساش واحد like واشتراك مع صاحبك باش يعرف يستافد. المهم كما تشوفوا معنا هنا، بلاغ صحفي: اصلاح منظومة دعم اسعار الغاز البوتان بشكل جزئي في اطار تنزيل برنامج الدعم الاجتماعي المباشر. المهم الخوت، راه قال لك هاد الزيادة هادي في اطار انهم داروا الدعم الاجتماعي اللي ما استافدش منه كلشي. الخوت، استافدوا منه 3.6 مليون ديال الاسر اللي استافدات الخوت. المهم الخوت، غنمشيو للخلاصة ديال هذا البلاغ هذا. سيتم الشروع ابتداء من يوم 20 ماي 2024 في تقليص جزئي من الدعم الموجه لأنينة الغاز البوتان برسم سنة 2024 بما قدرها 2.5 دراهم بالنسبة لأنينة الغاز البوتان من فئة 3 كيلوغرام. المهم الخوت، البوطة الصغيرة يزيدو فيها 2.5 دراهم، و10 دراهم لأنينة الغاز البوتان من فئة 12 كيلوغرام. المهم الخوت، والكبيرة اللي فيها 12 كيلوغرام يزيدو فيها 10 دراهم. المهم خوت، هاد الخبر هذا راه مؤسف، مؤسف بزاف الخوت. المهم خوت، هذا ما كان في la vidéo. نتمنى تبارطاجي مع صحابك باش يعرفوا يستافد. المهم peace ليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.